شو الشيء اللي ادم او بالاخص ميرا بدها اياه مننا؟ شايفين شوي هيك لون واضح اليوم، ما بعرف ليش حسيت انه ليش ما اغير معي، لانه انا محتارة. نسيت احكي لكم انه انا محتارة بين اثنين قطتين. تمام. Hello حبايبي، شو الاخبار؟ كيفكم؟ I miss you. اليوم الحماس full، اليوم الحماس 1000%. ليش؟ احذروا ليش، بدي منكم انتم تحذروا. تمام. اليوم رح يصير شيء كتير كبير. Okay، انا كل يوم بجيكم بخبر boom كبير، بس هالمرة عن جد الخبر كبير. Okay، اليوم احنا كتير عشوائيين، بس يعني هيك فجأة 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 قررنا قرار، بس بدي منكم انتم تحذروا شو هو القرار. رح اعطيكم اكيد رؤوس اقلام او هيك يعني hints لحتى تعرفوا. Okay، تحذروا. تمام، حذروا على هذا ال story. شو الشيء اللي ادم او بالاخص ميرا بدها اياه مننا وبتتمناه، وادم كمان هذا الشيء بيحبه؟ شو هو الشيء؟ هذا الشيء رايحين نجيبه اليوم. تمام، احذروا، يلا احذروا على هذا ال story، ما راح احكي هلا. فهلا عم بتجهز لحتى نروح نجيب هذا الشيء. I'm so excited guys. So oh my god، ما توقعت اني اروح وفجأة اعمل هالخطوة. حرفيا حرفيا خطوة كبيرة وفيها مسؤولية وفيها كتير اشياء. ف yes، يلا حذروا، عم بستناكم انا. Okay، لحد ما تكتبوا لي. المهم خلونا نتجهز لبين ما انتم تحذروا ونشوف اذا حذرتوا صح ولا لا. راح احكي لكم انا، يعني لا تخافوا، راح احكي لكم شو رايحين، شو راح نجيب اليوم. يلا نبلش نتجهز. سيامند مو بالبيت حاليا، بس لبين ما اتجهز وهيك بيكون هو جاي. راح يخلص موضوع بيتنا القديم لحد الان مو خلصان، ويرجع. بس يرجع راح نروح انا وياه. ف let's get ready. الاشياء اللي بستخدمها على بشرتي اللي هو ال Estée Lauder Double Wear اسمه، بس هو مثل ال tint. Okay، وفيه SPF خفيف، بس ما بعرف هيك بحسه حلو. It's so nice. يعني انا بصراحة ما بحط foundation ابدا، بس ممكن بمناسبات وهيك. فالشي اللي بحطه تحت وفوقه بحط concealer هو ال tint، skin tint. Okay، اللي بيعطيني تغطية هيك، بيوحد لي لون البشرة، هي اهم شي. وغير هيك بعدين بجي بال concealer مثلا بحط شوي تحت العين، اذا في عندي اي شيء حبة او اثار حبة بغطي. مهم، انا اليوم متحمسة، متحمسة كتير، متحمسة مو بس انه لحتى، مو متحمسة بس لميرا، لا متحمسة، انا متحمسة للشيء اللي راح يجي. Okay، concealer، شايفين شلون وحد لون بشرتي؟ هلا رح نحط concealer وشوفوا، look at this, so nice. نحط concealer تغطيته خفيفة إلى medium. هلا بتقولي كترتي guys، لا، لانه هذا ال concealer ال coverage تبعه medium، light ل medium coverage. اليوم شوي مغيرة لون العدسة، شايفين شوي هيك لون واضح اليوم، ما بعرف ليش حسيت انه ليش ما اغير. يعني شو بتحسوا، هيك احلى ولا الالوان الفاتحة اللي انا بلبسها؟ انا حسيت انه تغيير، I don't know. ممكن هلا يطلع شكلي شوي شاحب لاني ما حاطة make up وعيوني هيك فاتحين، بس ممكن. Okay، جاهزين؟ طبعا في اللي حذروا اثاث، انه رايح اجيب اثاث او رايح اجيب شجرة، رايح اجيب كلب، بس هذا ال comment حذر صح guys. رايحة اجيب قطة. مصدقين؟ انا عن نفسي مو مصدقة لحد الان انه رايحة اجيب شيء كائن حي يعيش معنا وهيك يكون معنا يعني بوسطنا وهيك ويكبر ومسؤولية متوترة وفرحانة وما بعرف، هيك احاسيس ما بعرف مختلطة، ما بعرف، I don't know. موضوع كبير، لا لا يعني لا تقولوا لي ليش مأفورة الموضوع، هو موضوع كبير تمام، لانه انتوا اذا جبتوا شيء لازم تكونوا قد المسؤولية. انا هاي طبعا في اللي حذر وفي اللي ما حذر، بس اللي حذروا برافو. ليش؟ لانه انتم معناتها متابعين حياتنا، متابعين، بتعرفوا شو ميرا بتحب شو ما بتحب، بتعرفوا شخصية ميرا، وبتعرفوا انه ادم كمان بيحب القطط. ف guys لحد الان مو مصدقة انه انا عم بتجهز رايحة اجيب قطة للبيت. I can't believe, I can't believe. المهم ميرا، احكي لكم wait ال story الجاي. اليوم رح نفاجئ ميرا بقطة. هاي رح تكون اكبر مفاجأة لآدم وميرا بحياتهم حرفيا، لاني انا دائما بجيب لهم العاب كمفاجأة، يعني دائما بجيب لهم العاب يا scooters يا هاي الاشياء، بس هالمرة رح اجيب لهم شيء اكثر شيء بيتمنوه بالحياة. okay، ف I'm so excited، متحمسة كثير، حتى انا متحمسة، انا اصلا بحب القطط guys، يعني انا من زمان اصلا اذا بتتذكروا بالسويد كان عندنا قطتين، تذكريهم؟ كان في وحدة لونها اسود وابيض ووحدة لونها اشقر او ال orange. كنت كثير بحبهم، بس بعدين هيك اضطرينا نسافر وهيك، فأعطيناهم لناس طبعا يعتنوا فيهم وهيك. بس من وقتها انا يعني من وقت ما اعطيناهم لعيلة ثانية، انا من وقتها بفكر انه بدي قطة لأن لنفسي لإلي. ف I'm excited, I'm so excited. ما عندنا ولا شيء، لا اغراض ولا اي شيء، فاليوم كل شيء رح نجيب حرفيا، رح نجيب القطة مع، ورايحين بعدها نروح على السوبر ماركت، okay، ونجيب لها box، نجيب لها اكل، نجيب لها هي الاشياء الضرورية حاليا، وبعدين رح نشتري لها بيت واشياء وحركات. I'm so excited، متحمسة. رح تتدلل عنا، رح تعيش بدلال. هلا بس عم بستنى سيامند. المهم خلكم معي لانه انا محتارة. نسيت احكي لكم انه انا محتارة بين اثنين قطتين، تمام؟ اول وحده ملكه جمال، حرفيا قطة ملكه جمال، كتير حلوة، she's so beautiful، يعني ما بعرف هيك سبحان الله، اول ما شفتها قلت ما شاء الله، okay. وفي وحده ثانية، هم الاثنين نفس النوع، يلي هو لا هن نوعين، واحد اسمه Scottish Fold وواحد اسمه British Shorthair، yeah. فهن نوعين، رح احط لكم صورهم، تمام؟ انا بعرف اي وحده رح تختاروا، رح تختاروا ملكة الجمال، بس انا هذول الاثنين كثير حابتهم، هم الاثنين نفس ال level، okay؟ رح احط لكم صورة اول وحده هلا بال story الجاي، بحط لكم صورة ثاني وحدة كمان بال story اللي بعده، okay؟ حتى انتم كمان تساعدوني وهيك. فرايحين نشوفهم على الواقع ونشوف اي وحدة هيك بنحسها انه هي قريبة اكثر لنا، عرفتوا؟ لحتى انه خلاص يقع الاختيار عليها. So excited! Relax شهد، خلاص عادي عادي، يعني انتي انا over مرات، yes انا اسفة بس انا over مرات. بدي شوي شو اسمه contour، اصلا هذا ال contour خلصان guys، انا بعشق contour SHEGLAM، okay؟ Contour وال blush. رح تجوا معي بكل شيء، حتكونوا معي. شوفوا اليوم خلكم معي، ليش؟ لانه رح نشوف ردة فعل ميرا كمان، ردة فعل ميرا وآدم طبعا. اليوم ممنوع يناموا لبين ما نرجع البيت، حتى إذا رجعنا الساعة 10 وساعة 11 بالليل I don't care، اصلا هم عندهم عطلة فعادي يسهروا شوي، it's okay. فحاليا عندهم عطلة ال mid term، ف perfect. هلا رح يسهروا مع القطة، كلنا هيك نسهر عليها، هخليها تندم انه اجت لعنا. حاسة اليوم ما بدي احط اكثر من هيك، like راح احط شوي شو اسمه lipstick بس كعيون وهيك ما راح نعمل شي over لانه already لابسة عدسات. ماما. انت تدليفري برجر؟ ايه ايه، جبت لك برجر. okay جاي، استني شوي. ايه لازم تستني شوي. شوية؟ ايه okay. هي ما بتعرف بالموضوع، تمام؟ ما بتعرف لحد الان. اظن عرفتوا ليش اليوم لابسه هالعدسات، انه انا قطه وانا رايحه اجيب قطه، فلازم نعمل matchy matchy انا والقطه، فحبيت يعني هيك امشي مع ال vibe واعمل عيون القطه. لو كنت قطة كنت أحب أكيد يامي، لو كنت تختار ميامي، لو كنت قرن فلفل كنت هبقى قرن حامي، لو كنت هتتزن كلامي. okay so هي اول وحدة، تمام؟ هي اللي حكيت لكم عنها انه هي ملكة جمال. حسيت حتى انه صاحبها متعلق فيها زيادة ومو حابب يبيعها، بس ما بعرف هيك حسيت هذا ال vibe. كتير حلوة كتير، يعني ما شاء الله بتجنن. okay سبحان الله انه شلون جميلة، ما بعرف هيك بتحسوا قطة جميلة. هيك شكلها للدعاية والإعلان. بس في وحدة ثانية كمان، option ثاني اللي هو أنا كمان حبيته نفس ما حبيت هي. ما بعرف هيك حسيته هيك قريب لق، أول ما شفت الصورة ما بعرف حسيت، مع إنه هي أحلى، بس الثاني ما بعرف ليش حسيت فيه connection أكثر. على العموم أنا قلت بالأخير إنه نروح نشوفهم على الواقع، أي وحدة بنحس إنه ارتحنا لها أكثر هي اللي رح نجيبها. ما يعني ما راح أطلع على الشكل لأنه هن الاثنين حلوين صراحة، في وحدة أحلى من الثانية، بس مرات الجمال مو كل شيء. في درس هون لازم تتعلموه، تمام؟ إنه جمال الروح أهم من الشكل الخارجي. فبيهمني إنه القطة ما تكون نفسية، إنه تكون هيك تحب الاختلاط، تحب الأطفال، تحب تيجي عند الواحد، مو إنه ما بدها، يعني ما بدها حدا يلمسها أو هيك، لأنه في هيك قطط، في قطط ما بيحبوا يعني ومشاغبين أنا بحب القطط اللي هيك هادين، بيحبوا هيك يضلوا بحضن الواحد، هادين هيك بيحبوا يعملوا cozy mozy، أجواء cozy يعني. فهذا نوعي المفضل. أما في نوع ثاني بصراحة ما بحبه من القطط. Anyway بس نروح نكتشف. المهم هاي أول وحدة. ثاني وحدة راح أحط لكم إياها هلا بال story اللي بعده. أما بالنسبة للنوع الثاني اللي أنا ما بعرف ليش مايلت له أكثر، هاي she's so cute. الاثنين حلوين، بس هديك أول وحدة يعني ما بعرف هيك من ناحية الألوان وهيك ألوانها أحلى، عيونها لونها أزرق اللي هو البحري، okay أكثر. سيامند اتصل فيني وقاطعنا. Anyway برجع احط لكم الصورة. هاي ثاني وحدة، هاي cute، ما بعرف ليش هيك حكيت لكم انه انا مايلت لها، هيك حسيتها chubby و cute وسمينة و ابكي، راح ابكي. شوفوا ما تستغربوا اذا اليوم جبنا قطتين على البيت، لا تستغربوا، يعني احنا انا وسيامند هيك، okay؟ يعني شلون اليوم هيك فجأة خطر لنا انه يلا نجيب، ممكن فجأة نجيب اثنين. انا صراحة حابة الاثنين، بس بحس اثنين is too much، انه مسؤولية. انا يعني انا عادة okay بحياتي او بكل